رسالة مشفرة جاية من حد من متابعيني وبتقول: جربت غسل الأسنان قبل النوم بالمعجون وعليه الملح للشخير، علاج ناجح، ربي يحفظك لمتابعينك من ليبيا. مبروك عليك يا أختي، ومبروك على كل متابعيني اللي نجحت معاهم الوصفة السهلة لعلاج أكتر من شيء، بس عن طريق رشة ملح صغيرة على معجون السنان. تعمل إيه؟ وقلتها من شهر وهقولها تاني: 1. تعالج الشخير. 2. تعالج قلة شرب الماء والناس اللي عندهم صعوبة في شرب المية. 3. التهاب اللثة. 4. الدم اللي بيجي في الفم كل يوم صباحا لما تيجي تصحى من النوم. 5 والأخيرة هو الرائحة الكريهة اللي بتيجي في الفم وبسبب الفطريات اللي بتكون موجودة في الأسنان. عايز أعرف كم واحد وكم واحدة جربوا الوصفة ونجحت معاهم وصفة رشة ملح صغيرة على معجون السنان وغسل الأسنان بنفس الطريقة.